هذا روصي. يلا العزاز، اليوم مقطعنا على الغوصة والأروي. هسه هنا ذاب البشوش البلاستيك، هاي تو شيلتين رميت، هاي حاط رميتها والثانية طاير. هذا الغوصي. هذا الغوصي، هاي حاط رميتها والثانية طاير. خل لكم الثانية وهاي الثانية. هسه هاي الهورة يجي بيها غوصي واروي. هسه حاليا ياكل بهذا الدغر. شوفوا هاي رميتها طاير هاي، وان شاء الله هسه قام يجر اروي. هذا الغوصي شوفوا. يلا تحياتنا. هنا ما مبينه، هنا مبينه. وهاي الهوره ياكل بهذا الدغر. شوفوا يلا خل نباشر نرمي اروي ان شاء الله. هنا الاروي اجاني هذا الدان، ما لحقت من القصب. ما لحقت عليهن، طاح بس واحد. هسه قام يجر اروي ان شاء الله. اروي وغوصي. ما شايف الاروي؟ هذا الاروي بالمنقار الاحمر. شوف، نعم اللهم صل على محمد. هذا تو جديد، هذا هاجرت ذيك الطير الجوشمه والخضيري وهاي، وجان هذا صيفي. هذا من يجي الشتا يهاجر يروح. شوف المقاره. بس ان شاء الله صوب الاثنين واخذنا عدلات المحمية. يلا تحياتنا. أربعة حطن بين اللعاب ذن. هاي واحد اثنين ثلاثة، ذاك الرابع. عاد هاي ما مشغل لهن النغمة مالتهن. بدون نغمة، جاي يجي على اللعاب بس. واحد وهذا واحد. نعم. منها يجي. حارقين الجماعة، حرقوا قبالي، شو تسوي لهم والله؟ بس جاي تجي الطيارة ما لها غرض من النار. شو اليوم جاي يطبخون؟ قواهم الله. شلونهم؟ شنو اليوم ايش قد مسوين طير اليوم؟ 25 طير. انا صيغ 25. اقول لك شوف رمي، مو واحد يقول ما تدور، رمي. عمي رمي هاي. شوف الصاشيم؟ شوف الصاشيم، هذا رمي. هذا الصاشيم. هذا الشوشم، شوفه. شوف الشوشم؟ كفو كفو كفو. شنو حسن كم صاشم طاقتها هاي؟ 85 صاشم. زربه زرب. اي والله. قال لك ما القطو داجها. يلا تحياتنا. شنو هذا رحيم؟ ها سيدي؟ شنو هذا؟ اليوم والله حر اليوم، شوف. قد اليوم 22 حر اليوم. اي. كله شوشم وحذاء، شوف. ها. عشتيله. خل اراويك الشحم، قرب لي قرب لي. قرب لي خل اراويهم الشحم، شوف الشحم شوف. يقولون مو شحم الطيارة. شحم. ها اخوي. قواك الله. والله حيلك. شنو اليوم الطير؟ شوف هذا الخضيري. وهذا الشوشي والحذاء. والله كفو. شاهلو. هسه شنو راح تسوي النوم؟ راح اسوي هسه هاي تشريب. النوم اكبس عليه. ها النوم كبسة. اسوي كبسة. والله كفو كفو. هسه اول مرة هيك ما تذب ماي غير؟ لا بعد شوي شوي. ها شوي اللي ذب ماي. شوي الله يحط لنا. كفو كفو. هذا كله نقعه. اي والله نقعه. كفو كفو. هسه هنا الماي. هذا الماي. هسه النوب ننتظر بس يفور. ها؟ بس يفور، النوب للكبسه. النوب للكبسه. ايه. نوب التمن فوقه غير؟ فوقه. كفو والله كفو. هنا حساني. عديون. تعبانين. هنا علاوي نايم بالكله. تعبانين. قاعد قاعد. هنا لسه نايم. حيا الله العزاء. هسه هنا كمل الطير. كفو كفو عزيزي. كم سنة يا حازم؟ 4 ولا 3؟ هاي كافي؟ 4. اي هذا كافي. فرة ما يصير؟ نعم. مو هذا عشان نص اكيد. هاي القنصة هاي؟ القنصة؟ اي. شيل بوي. اعطينا اعطينا. فوق. هاي هاي خمسة صبنا. بتكمل. ايه. بتكمل صور لك. عندك سنين منصور. بعد سنين. نال العزاز. شلون يجيك هذا؟ ابو حسين. وبرشود وابو بدور مكانهم؟ ها؟ ارشد وبدر وهاتف مكانهم خالي. اي والله مكانهم خالي. اي واحد. مكانهم خالي. نادي ولا الساعة. يلا يلا هاي هاي. يلا تحيات. يلا يلا تفضل. يلا تحياتنا للعزاز. ماكم غرض بي انا هناك راح اقعد. يلا جاي. بدنا بعد. ما فيها فلتة. ثلاثة لروي جمالية البي ماكو طير بجماليته مستحيل. اجن زوج بس النثية فلتت النثية. ماكو طير بجماليته. مستحيل اكو طير بجماليته. نعم اللهم صل على محمد. هسه قام يجينا اروي هسه الساعة 10:00 الصبح. سونو ثامر قضوا لهم بريجي. هذا جيته مشلب بالغزيل. قالوا لي رحيم اخذه للمحمية. هذا شوفه جيته مشلب بالغزيل. فانا شنو اقول لهم؟ هذا ياكل سمك ما نخليه بالمحمية. هذا الطير اللي ياكل سمك ما نخليه بالمحمية. خلا نطلق صراحة. هذا مو زين ليش؟ هسه راح نطلق صراحة. والله العظيم انا قضيته قلت اطلق صراحة بس من قلبي ربطت عقاب لي. بس انتهى العقاب ماله صار لي ساعتين مربطه صراحة. يلا هذا حتى يرزقنا من الحدة ظل مربط. بالغوصية البارحة. ها هسه اوقف طينا منها. بس واحد جمالية. شوف الجمالية. فول. طينا انا هده. منا ما يصير ثواب بس الواحد. يلا هده من هنا هده. خلنا نحاول انا واخذوها. يلا. اسمع اسمع. صور. هذا شفته. هيك راح؟ راح يقضي حياته غاب. ما يطلع بعد، مستحيل يطلع. وهاي 4/3/2023. هذا المقطع خاص المتابعين بالاخص رحيم الامارة. يا بعد قلبي حسوني، حيا الله المتابعين. اليوم رمي طاير دون انقطاع. راويهم الصيد. ولك ما ينشال. والله ما ينشال. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم صل على محمد. ها حبيبي ولك ما ينشال الطير. عوافي عوافي عوافي. هذا الخير. عاشت ايديكم قواكم والله. كفو. ايش راويهم السيارة؟ راويهم. وهاي الحنينه مال عديو، مال عدي اللساع. واي واي. وتحياتنا لكم شلقله.